السلام عليكم ورحمة الله. إخوان، جبت لكم أخوت واحد التصريح دارو جواد اليميق مؤخرا على السر ديال البوسه اللي عطى البيبي في راسو. المهم خليكم معنا في الفيديو حتى الاخر باش تفهموا ال plan. غير هذيك البوسه اللي السي بيبي في راسو. شحال من واحد توصلت بزاف ديال الميساجات على قبل البوسه ديال بيبي. صراحة كما شاف كل شيء، ف l'action اللي داز ديال بيبي كانت عرضيه، كان غيضربها براس، كان غيماركيها، فرصة سانحه ديالهم التسجيل. صراحة ملي زقل، ملي ضيعها، فصراحة ردة الفعل ديالي انني مشيت بست لي راسو، لحقاش هذاك c'était un but صراحه، but clair. Alors وفي هذاك le moment كانت البرتغال كانت مسيطرة على مدومينيا الماتش، يعني يكون تسجل علينا في هذاك الوقت، والدراري داروا effort كبير في tout le match، داروا effort كبير. Alors نقدروا نمشيو معاهم لل prolongation، ولكن ما نقدروش نجيريو ونقدروا نصيدوا في اي وقت. فهادشي علاش مشيت درت هذيك ال bisou ديال هذيك البوسه ديال الراس. فصراحة لو كان يطلب مني ما عرفت شنو ندير عليه. تحياتي، ترفع لك قبعه التقدير والاحترام. كما كتشوفوا الخوت، كانت هذه النهاية ديال الفيديو ديالنا. ما تنساوش تبارطاجيو مع عشرينكم وابوني الخوت وديروا لنا j'aime، طلعوا لنا هذا الفيديو هذا باش نبقاو نلوحوا لكم كل جديد. تبارك الله عليكم، تهلاو.